السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم معايا في حلقة جديدة من مسلسل هذيك حياتي. في هذه الحلقة غادي نشوفوا الشرطة اللي غادي تلقى القبض على ميسون، وردة الفعل ديال علاء اللي كان خايف عليها بزاف، وكذلك اسماعيل اللي بقى فيه الحال بزاف وما قدرش يقرب ويلقى عليها القبض بنفسه. وكذلك غادي نشوفوا دنيا اللي غادي تهجم على الملحق وغادي تكسر لهم كاع النوافذ وتقول لهم خرجوا لينا من المنزل ديالنا. وجميلة اللي غادي تجمع الاغراض ديالها وغادي تبغي تمشي، ولكن محمود امير قرر انها تبقى في القصر. هادشي اللي غادي يعصب دنيا بزاف. وغادي نشوفو كينان اللي كان متاثر بزاف، وغادي نشوفو انه كيبغي دنيا بزاف وكان غادي يطلق رصاص على راسو. وكذلك غادي نشوفو علاء اللي حتى هو غادي يدخل للزنزانه حدا ميسون، وسلطانه اللي غادي تولي تعامل بهار وانيس بكل حقد من بعد ما دخلت ميسون للسجن. ودنيا اللي غادي تكون مصدومه وحزينه من داكشي اللي دار فيها كينان. المهم البدايه غتكون مع زينب اللي خرجت من العرض